በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ በቅድስት ሥላሴ ዘአምን ወእትመሐፀን ክህደከ ሰይጣን በቅድመ ዛቲ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን እንተ ይእቲ ስምዔ ማርያም ጽዮን ለዓለመ ዓለም አሜን። አእይንተ እግዚአብሔር ካህናት ላይካነ ምስጢር ዲያቆናት በክርስቶስ ስም ክርስቲያን በወልድ ስም ውሉድ ስም የተወፈይኩም አምላክና እግዚአብሔር ዝፈትወኩም አምላክኩም እግዚአብሔር ትፈቱ አቦታት አደታት ኣሕዋት ኣሓት ኣብዚ ምሳና ኣብ መርበል ቪክቶሪያ ኣብ ኣውስትራልያ ትነብሩን ከምኡውን ኣብ ምሉእ ዓለም ኮይንኩም በዚ ቴክኖሎጂ ምክንያት ብምግባር ቃሉ ክትሰምዑ ተዳለኹም ትኒኹም ንኣተኹም ትኒኹም ኣቦታት ኣደታት ኩልኹም ሓበሽኡ ናይዚ ፕሮግራም እዚኡ ናይዚ ትምህርቲ እዚኡ ናይዚ ስርዓት ጸሎት እዚኡ ናይዚ ንጹህ ኣምልኾ ሰዓብቲ ዝኾንኩም በምልኹም ልዕሊ ኩሉን ቅድሚ ኩሉን ኣምላኽና እግዚአብሔር ለምውን ከምቲ ማሊ ብሰላም ኣውዒሉ ሕዲኡ እንሆ ቃሉ ንክንሰምዕ ስለ ዘዳለወና ክብርን ምስጋናን ንዑ ይኹን። ኣምላኽና በታ እስም ንጽሕትን ቅድስትን ወላዲትና ኣዴና ምክንያት ጾመ ፍልሰታ ለማርያም ዝስዋኤና እዚኡ ኣጀሚሩ እንሆ ናብ ራብዓይ መዓልቲ ኣትሒዙና እኒሄሞ ሕዚ እውን እዚ ሳምንታት እዚኡ ኣብ ልዕሊ ሓይሊ ኣብ ልዕሊ ጸጋ ኣብዚሑ ጸሎትናን ልመናናን ምህላናን ዕጣንናን ቁርባናን ኩሉ ተቐቢሉ ለኩሉ ወድኩሉ ህይወትና ንኽባርኽ ከምኡውን ከዓ ህይወት ህዝብና ህይወት ኩሉ ህዝቢ ንኽድህስስ ብፍላይ ድማ ካብ ግዜ ናብ ግዜ ምሕረቱ እናብዝሕሉ ዝርከብ ዘሎ ኮይኑ ግን ፍጹም ራህዋን ፍጹም ሰላምን ሕዚ እውን ገና ዘይተመናጸፈ ኣብ መከራ ጥሜት ኣብ ስደት ዝነብር ዘሎ ህዝብና ካብዚ እኒሄሉ ናይ ሰቆቃ መከራ ኩሉ ኣናጊፉ እቶም ዝገፍእዎን ዝወርድዎን ዘለዎም ዝነበሩ ሓይልታት እግዚአብሔር ኣጊሱ ምንድሓር መሊሱ ነቶም ኣንጻር ዞም ወረድትን ደፋዕትን ተሰሊፎም ዝኒኡ ወገናት ድማ ሓይልን ሞገስን ብምሃብ ኣምላኽና ናብ ፍጹም ነፃነት ንኸብፅሓልና ፍጹም ነፃነትና እውን ንኸረጋግፀልና ናቱ ቅዱስ ፈቃዱ ይሁነልና። ፍቕሪ እታ ኣዴና ድንግል ማርያም እውን ይፈለየና ጸጋ ምልጃውን ምሳና ንኸውን እዚ እውን ናይ ኣምላኽና ፍቓድ ይኹን ንዓዓ እውን እቲ ዝግብኣ ናይ ኣደነትን ናይ ክብርን ናይ ጸጋ ምስጋናና ይፀሓያ። እቦታት እደታት ኣሕዋት ሓት ትማሊ ዝጀመርናዮ ትምህርቲ ሕዚ ብመዓልቲ እታ ዝጀመርናያ ኣብ መንጎ ዘቆምናያ ወዲና ናብ ስርዓት ቅዳሴና ክነኣቱ ኢና። ክሳብ ሽዑ ግን ኩልኹም ኣበይ ዓለም ዘለኹም ናብቲ ቃል ኣምላኽ ንኽተድህቡ በርቲዑ ንኽትሰምዑ እናተሓሳሰብኩ እቲ ወሃቢ ጥበብ ምስጢር ዝገልጽ ኣእምሮ ርቱዕ ዝገብር ናይ ጥበብ ዓመት ወሃቢ ጥበብ ገላፂ ምስጢር እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ንዓይ እውን ዝዛረበሉ ርቱዕ አንደበት ንዓኻትኩም እውን ንዓኻትክን ንዓኻትኩም እውን ትሰምዕሉ እዝን ልብኹም
بخاطركم ناتو نايديا بالمنفس بالصعاد يفننا مالك جبرنا يو وداسي مريم مزحف بسيو بزبل بقعة ناي وداسي مريم زدرس كدوس إفريم مسألة يوم زمسترو بمنفس كدوس استقاميو برين كيدان حبس كيدان مأخذ بيرو إتي زنبرة ناي برين نحبشين بمنسسار بزعلا دستري بالماريا مسألة بيرو زبرو وين زدرسو منفساوي برسل ترى برسل كيكونه بمنفس كدوس ناتقاني خمس درسو تاولنا على الكعاء اتمسرت قول ما ولي كيدانن حدث كيدانن حفتن زيوم مسرت غيرو خمس درسو بمراي مزحف قداسي مريم مزحف مسلم بزلينا لا تبهرنا وعنا تمالي كرفنا أسمعنا علينا مسرت الكريستيان مسرت وانا مزحف مسيو تعوز وجبما هل مزحف قدوس مسرته مزحف قدوس كوين دا مزحف قدوس مسرت الناس من دا تقدسوا بزمنو كرسان قوتاتنا لقاوت الصحافنا مزحفتون نتكساسن نتبرتن كنيز عكل مسكانا كل خمس طقمنا لنا قام مزحف قدوس وزعت فلون مزحف قدوس صاروا تفلالي ما بهاي ما مسم بسم قلات بسم درسانات بسم ملكات زي كل ما كي غيرت قنا كي عشونا نازي والأنفر كي وسنا بمزحف قدوسنا قبرنا نتوستفلالي مزحف تفرمزو كمقلنا تمالي بسفحو رئيناينا بسفحو مأتوكم ناينا ناي تمالي استمهرنايو باسر كبران ولسامي زبل page فيزم يتسوق لهم كابول باسر كبران ولسامي لازم يوتيوب تسعين سلزلو أب يوتيوب باسر كبران ولسامي ناسو رايو إتي يوتيوب وين سبسكرايب ناقولكم كل سبب باسرو في اللايف ناي فيسبوك تتكلم زيكون عبيت ولدنا عبدتاتنا أو جزء بيقللوا يوتيوب ناي كم قدس سلزلون أو جزءهم سمارت تي في سلزلو بقللوا على إيدهم زلوا بتليفونهم بسلكهم بتلفزيونهم كاتاتوا سلزلوا لتهم عبيت أوسع ولدنا طعمهم سلزل التي يوتيوب بصر كمان يقولون سبسكرايب يقولوا شاركوا يقولون خلاص بازروا التي بيجون فلو تقولوا خبري حتى تعود تملسكوا رأيوهم تمارس جمرنا يو كدوس إفريم فقد أجزي يعني أزو لعدام كم زمان المو أزو مسرته ديال ويتا ديالير لعدام نسان خوز قدره بزمن تسكنا عدام منيو ويتا كابوتايو نسان خوز قدره بزمن بسفتعو وريزة بكرة مراف حادي جميرنا بمولو مراف حادي مراف كلتن بسفتعو لنايين أبزيو قدامي عدام كنديز أكل كبور وين فمستفتره رينايين لقدامه بنا عدام الله زهره وتزارات كبر رينايين أفضل أطورو فضل رفعي ديالي الله نعدام زهره وتزار بسفتعو رينايين أولي زفترة مراف كلتن وزري شوعات أفضل أطورو وزر عصر تشتغل أملاحنا قدير نعدام زهره وتزار رينايين كله أوجد نزلوا بلا أوجد نتكلم لحنتي تروحوا تراي كتبلو خمسورو كمان تبلو خاربك تبوتي خمسورو رينانا تاوزين دحرك حرما بتشعي جزء عدد نيوان الأول بخبري بس أملاحهم كنت يوم ساتمون سأجا أملاح بزيجلهم بحبوس كمدلورو رينانا خوي دينا اتبلت سلبت أفتون من ملاك مستوى ملاك استفدت أرد لمون معلمنا نحن كراز الكبزلو ديابلوس تبع لساتنا بعدد سنة تفكروا حارب بمودعو بتعبيتون بحسنتون بمودعو مخنيات عمو قدامن بمو زيادة بزنبرة فضرس لدرائي نعدام كابو زيادة كمي ديرو كمزفليو
ምዕራፍ 3 ይናይያት ማለት ነው ታውዚ ምክንያት ቢሆን ምክንያት ዲያብሎስ ተመን ተሰውዮ ለአዳም ሔዋንን ከመሰሓቶም ካፍራም ማህከም ዘርሐቆም ጸገው ከመስተገፈፈ ለታፈረ ስበሩ አይቶም ተፈፊቱ ዝረዩ ወግን ከማምላክ ኳን ከይኮነስ አዝየው ከተሐዘሩ ፍርሃት ጭንቂ ረዓድ ከምዛአቶም እቲ ቅዱስ ሰውነቶም እቲ ቅድሚቲው ብርሃን ተኸሊሉ ዝነበረ ሰውነቶም ገለኦም ሰውነቶም ደሓር ግን ዝሕፍር ኮይኑ ከምስተራዮ አዳም ሔዋንን ከአምላክ እቲ ምስተሓቅን ርእሶም ተሓፋፊሮም ቆፅሊ በለስ ተኸዲኖም ቆጥቋጥ ገነት ከምዝተሓወቱ ማለት ኢና እሱ ጥራይ ከይኮነውን ንሕና ደቂ ሰባት ደሞውን ሓጢአት ክንሰርሕ ከለና ሓጢአት ክንወሃደና ከሎ እንደይ ዝኣክል ከብጭና ከንፈርሕ ክንጥበብ ኢና መጀመርያ ሓጢአት ሰብ ሓጢአት ንክሰርሕ ክሳብ ዝሰርሖት ሓጢአት ሕጉስ እዩ ሓደ ነገር ንክብድል በልበል ዝብሎ ዝደፍቆ ነገር ኣሎ እንተሎ ስጋዊ ሓይሉ ስምዒቱ ወይ ድማ ሰይጣናዊ ናይ ሰይጣን መንፈስ ክሳብቲ ናብታ ዝደለናዮ ወይ ሰብ ክትቀትል ተኮይና ሰብ ክትቀትል ወይ ድማ ክሰርቅ ተኮይና ክሰርቅ ወይ ክዕምፅ ተኮይና ክዕምፅ ወይ ክዝሙት ወይ ኮታስ ሓጢአት ዝኾነ ነገር ንክሰርሕ ቅድመ ምስርሑ ክንደይ ዝኣክል ናፍቲ ግበርሎ ንክፃረሉ ከመይ ከም ዝደፍቆር ኢና ፈለጥና ኩሉና ህይወትና ዘሎ ድሓር ተደፊና ምስ ገበርናዮ ግን ወዲያውኑ ክንደይ ዝኣክል ከም ዝፅፀት ይብና ኢና ስለዚ ክልተ ዓይነት እዩ ዘሎ ሓደ ሓጢአት ሰሪሕና ፅንፀት ከለና ሓደ ሓዴና እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ በውስጥና ስለ ዘሎ ሓጢአት ምስራሕና ተሰሚዕና ምሕረት እናለመና ንምዓት ተፍሲስና መሓረና ኢልና ናብ ኣምላኽ ንምለሰሉ መንፈስ ቅዱስ ልብና ስለዚ ናይ ንስሓ ፀፀት እዩ ፅቡቅ እዩ ገሊኡ ግን ሓደገኛ ፀፀት ግን ሓጢአት እናገበርና እናሃለና ተስፋ ዘቁርፅ ፀፀት ሓጢአት በዲለን ጌታዊ ድሓር በቃ እግዚአብሔር ይቅረይ ይብለለይ ብልሳ ይቅበለለን ኢልካ ተስፋ ቆሪፅካ ብዝበኣሰ ናብ ናይ ሓጢአት ልምምድ ምእታው ብድሕሪኡ ትለምዶ ነቲ ትኽተት ኣብ ክንክተት ዒስካ ትምለስ ኩሉ ግዜ ሓጢአት እናተላማመድካ ታበይ እንዳሓር እግዚአብሔር ንዓይኒ ወዳኣ ቀርፍለን ኣነ ከምቲ ዓይነት ዝረኸስኩ ኣነ ከምቲ ዓይነት ዝበለ በቃ እንዲያውም ኣምላኽ ፀሊሉ ነሎ ክሂዱ ገፁ ከም ምልሰለይ ይኽእል ኢልካ ተስፋ ዘቁርፀካ እዚ ሰይጣን ይኮን ዝገብር ሓጢአት የስርሐና ሰይጣን እሞ ድሓር ሓጢአት ንሰርሕና ናይ እግዚአብሔር ምሕረት ንኸይንርኢ ይገብረና ስለዚ ታይዳ ይገብረና ሽዑ ከምዘይ ይሰምዕ እግዚአብሔር ይቕረ ከምዘይ ይብለና እግዚአብሔር ይቕረ ከምዘይ ይብለና የርእየና እሞ ከሳሲ ኮይኑ ይኸሰና ብልሓ ከሳሲ እዩ ሰይጣን ስለዚ እዚ ትማሊ ሰፊሑ ኢና ኢና ድሕሪኡ እግዚአብሔር ኣምላኽ ታብዚ ተበጊሱ ፈቀደ እዚ ያግዕዝ ዞነ ኣዳም እግዚአብሔር ኣምላኽ ኣብዛ ሁኔታ እዚኣ እንዳሃለው ኣዳምን ሔዋንን ኣብዛ ቀውጢ ዝኾነ ሰዓት እናሃለው ኣብ ቆፅሊ በለስ ተሓቢቆም ኣብ ቆጥቋጥ በገነት ተሓቢቆም እናሃለው ምሕረቱ ናይ ባህሪ ገንዘቡ ዝኾነ ኣምላኽና እግዚአብሔር ሽዑ ንሽዑ ንኣዳምን ሔዋንን ድምፁ ከም ዘስምዑ ያለ ኣብታ ናይ ምሸታ ምሸት ክትኮን ከላይላ መፅሓፍ ቅዱስ ድምፂ እግዚአብሔር ኣብ ገነት ክመላለስ ሰምዑ ኣዳምን ሔዋን ናይ እግዚአብሔር ቆቲ ወይ ኣይባል ድምፂ ድምፁ ከስማዕ ኳሕ ድምፂ ሰምዐ ብድሕሪ እግዚአብሔር ድምፁ እውን ኣስመዐ ኣይትየ ሃሎከ ኣዳም መበይኻ እኒኻ ኢሉ ፀውዑ የለና መፅሓፍ ቅዱስ ትማሊ ኣብዚሐ ተርጊሞ የለኹ እዩ እግዚአብሔር ኣበይ ለኻ ክብሎ ከሎ ንኣዳም እግዚአብሔር ዘይፈልጥ ኮይኑ ይኮነ እግዚአብሔር ኩሉ ንገብሮ የርኢ ኣዳም ዝገበሮ ኩሉ ይርኢ ኣቐዲሙ ግን ስለ ዝነገሮ እንተበፅኻ ክትሞቲኻ ከይትበልቕ ኣጥንቂቕዎ ነፃነት ስለ ዝሃቦ ኣዳም በታ ነፃነት ዘጥቂሙ ዳወለቀ እምበር እግዚአብሔር ኩሉ ይፈልጥ ይሪኦ ኣበይ ከም ዘበለ ግን ክእመን ኣለዎ ኣጥፊኡ ሰብ ክብድል ከሎ ኣብዚ ኣለዎ ክብለ ኣለዎ ክናዘዝ ኣለዎ ክተዓሰብ ዝወፀና ብኻልኣይ ደረጃ ዓብዪ ምስጢር ሕቡብ ምስጢር ሽዑ ዝዛረቦ ዘሎ ኣዳም ዝወደቀሉ ዋና ምክንያት ኣዳምን ሔዋን ዝወደቀሉ ዋና ምክንያት ሔዋን ዝተሰሓተትሉ እዚ ኩሉ ተባሂልዋ እንዳሃለወ ከምቲ
كتكون معرة إخزامير كتكون إليها كم إخزامير كتكون شيطان بنقرأه إخزامير فليتريو أقوى موت تتموتوا كي تقول كوسي إخزامير كي تقول كوسي فليتريو تبدأكم عيتموت تايراس كم إخزامير نعوت معرة وصلت بلد معرة وصلت بلد كتك أنا وصلت بلد كم إخزامير نسيت فولت صلت بلد سلسلة إخزامير كليكم بيزبل ديابلوس إخزامير كنت كم يكون الزبل إخزامير بصحوت معراري ويل إخزامير ملأي ما بقص إخزامير إخزامير يقول من حقيقة ديابلوس فتيرو يكون متزار ما يعرف قتلهم سلسلة حصلت نعم كم إخزامير فلاني سلسلة حصلت زيد ما حصلوا لو بيعرفوا تناول تمام تبركوا لو نعرفنا نحن زهابنا أملاك تمسكن كيبلنا بتعزل لنا خير حبوس زين لنا زيت وعملنا نحن ما تأخرنا عليه زي كون الزحام حسبنا نقول كل وقت زحاتي تمسكن زين يأخذن زين كل يسوع نيوان عدم نيوان زيت وعمل نجرين فكرات كله زرنا زمن أدو الستة زمن كل كنتاس يعني فترة نعمة على الفكرات كل النجوس وانا عبدان نيوان زخون عبدان نيوان أو زفكرات مرافعات تأثير شو متجمل كله نجستات يكسر زخون لوني زخون دارون ده حنتي بلسيا تأثير بلس كيف نقول لو من كل دارون نجنا حزون كاري زلنا لما تأثير تمسكن أقوى يبنا ويدهم بقول من تحت عيني ما نقدر وين تحتنا زلوا سقومات يقدر كل شيء نتاعي كم تدوروا وين يفتح يقول جنزب بحثونا ولا جنزب على فوق على المكينة تايم وين عمرو ما كنت كم كنت على الدين ما حصل كم تابع حد ولدنا ما يستر كم وسخنا لا تراينا هنا تقولي نظام ذي حينا يجلسنا ولا كحت كل لنا أقول من عشاشو عشان مثلني ما عاد نقدر وعازنا نام أورنا كل نامر يتنام أورنا نام هذا مدرك من الأسكال نام تراي نام هنا لو بيجي عشاسة بزود تابلت موته خلني شلي مو نامركي عم دار ويوني بكعبتني وهلا مسكا وركبسكا مسكاتي بسكرو أبعدي ساس إن أبعدي نسنتاي مو لقوا وحيكا سكيكا لا بكاري خندي سوفسكير زخونة ساعة تجزي خندي وركندي جزل للوو غيركا المقابلون زحاشة مقابل زحاشة ويرس العلي يرس عجبارات وقدامات وينمو بحال كاتيدرال ويتعرض بحال مرس زخونة سفرة ولا نقرأ متقورون نقرأ نمو كاباوي نما خندي قشوتينا نمو نقرأ نحاول نسرح الموزي هذه كل خونتو من أبدا يقولون أخلي تسمى موت عقل وتوريو تابع نفسه وتكامل سكلت تابع حتى نفسي نحن مدري نتيجة موت حولنا ربنا وندنا يخونا وعاش كدور زي توم زي سرحلو شتى متون قبل قلنا قبل كل غير بس قبل قلنا ثانا سكين مكاوي قبل الله شو وتك حيرانا وي أدلنا ينام كوينا نام جنة حيرانا إسرائيل مدري نمرة تقلد نمرة سس أطوينا عشر وينا لكن بسم الله محمد تا حمد استرغب عزمي درس الاستماع عندي ودكم فرح حامد بزورعه سجانا نعين على كل سجد من زي تك ويتعلم ولو من ما تقوي ما تشوفون كأسران سرسته علي لكم تحط فريساوي عملت مسؤول مكعبات موسوسات أنتم تشلوا مكعبات موسو ويلهم أو أوجد بس عشان إذا لوي إذا من ما يتمنى سلسل حزن تحللنا تمسكن كيننا حرب رم الناس من نتاكم ورق تزوج تابدينا يا وانزور سناي تابسيس سجان ورسناي تمسكن تهدينا هذا اللوز قومات كيننا بقولنا هذا اللوز غيرنا عندنا عجلة ويوسف ما بقول عجلة كم يا وسح أرسل وسوي ولا عجلة وسح لسه غير حربني كانت تحاول عن كل تلفون نسخة يحلف الملكة كالي نجد كل إيمان كان يمنى كله سسعتنا يسيك عنا يا رب سمع ذلك سفر لنا سلسي يوانو كل عندنا يوانو كل يوم كم جاء يقولون يا رب كله دعاء عين مستقبل
على تقول تمالي ملينا راسلو تمالي أبي عدم لون لما أبي لون سكت ليه تمالي أرسل عند لون تمالي حليب لون تدور لما بيقول أبي لون ليه أيضا هو وين أرماتون وين عدم لون خدي بيزه ولا ملينا رتوان دك أسير كا ليه تقولوا دك أسير كا لا تتمت علينا تمسك الدخامة لا تلي يعرف لا تلي يحضر زول يسمع معه زلك أصل ولا يسمع معه أنت هذا قلت لما نقول ماذا دك أسير تركب الثمن بس لو مثلا عارفين كيني عارف ديبريشن عارف شكريني ما عاد عدات شكل ما عاد إنك تشكل مليونير ولا كل مليونير ولا كل مليونير كتاب الله عليه سلام يبركا فعنا يبركا لو كنت حسب حتى من الستور بوينا تزعل زمن بين لي كسر زمن أجيال لي استقبل حافظ سلسلة سلسلة تعدى من يواني المهارب عليه سلسلة زين له هو تم تعرض نحاسوت إنجرا ديابلس بقول نحاسوت سنة نحاسوت كبير لو نحسرك كان عمسك ملينا المسؤول كاتب رجل حسب تلي خان تلي أو عمسك نهوان من فزلك لا تعيو بس بخنياتيو تنكر كيو تردر ودروب إذن زيابير كديريني زيابير كدير فضل سلسل وانا تستاك برشو آيت يعان لو كعدا عدا من يخاني حالة تبالك تويفك أنا زيابير ولا عدا زيابير عدا من يوان أفتقط بأزمة كرام سرعي زيابير رهر اللهم نقول لنا ونعنا وقرانا عنا زيابير رهر وقراتي سوق اللهم زيابير الكل حتى تشتكينا له الكل حقوق رسمنا له زيابير دم بهاي الفرص اللي هو رهر اللهم لو من عنا حتى تنياتا زيابير رهرنا توادم من نويوان البزبلة الدحر بتي أملاك عويت البيت مسرت مسجد بيجاوي الناي ويتر ناي أفطر ناي نبغى إلى البيت هذول المدرسة اللي مع الحركات الوسطى تسمع القص زيابير إلى ناي هذول تسمع حركات ودرنا هذول ننكح هذول نملس هذول تمسكن بل هذول ذاك من أهل النار هذول نلعب تامرأي تحت المرأي نقول المرأي زيد هالجيل زيابير لكن زيابير ريو شعاي فقد تبغى كبار وقت كل شيء في الدنيا فقد زيابير ولا أنت زيابير نادى من الآن خوص دلي فقد والسنة فقد ولذا نتعلم أي جعلوا كاردا أدام النخاء تفتحيت من الأول قادم الأخاء زيابير فدتي خمسة أنا نسمع نقول وأنا نسمع نقول سبب يفرط حياتنا زيابير يفرط يمنني زيابير يقول متأكد كأصحاب المسيرات غير كله اللي عندنا أول ساعات كاتن يقول زيابير وين مركب يحضر كم تاي كم تاي سرعان كله يفتحي إذا هذا كل من الله سكن ساعات زاد ما هذا حاجة أدم بقطنا قاتلي من سوت مسحت ما سمع هو وتعصبت تقول لي ردعت تقول لي هاكاني ساميا أسعيداتني بجليه لو من مخنيات أيدهاني عارسنا نخلينا عامرون نعيش أي بسبيت غاية المخنن سبيت بسبعيك يا غاية المخنين ولد تقول ديت المخنين عاركين وعلى غاية المخنين نسخر علىها بقولها نتاعت سحتاتي أن سلامناتو إن بناي المال مسل المكة إن كان لا حدود الله إن بناي المال أدم عليه حرام الديروي هذا الباع ما يبان لو ميت وجدك أيوه أي كبلته زيادة ما أدم دور سبب وحق حيوان بعد السعادة كبار السعادة سعود حيوان كسعيد حالات الاثنين بعد خيرها أدم تبتل مسألة الدفاع إرقومي إسكبار أدم تركيب الجزياوي قصعات جزياوي هذا الأدم مريد كساب دكوز مسألة رقمان موت لكننا يموت السكار كتاب ديابير بفلاي كلتي مسؤولين بنفسه كتاب ديابير تفريس بسبوه ونخموت
تفريقه سعيرو قعيرو لا تلو قلنا سنة العادة سعيرو قعيرو وزو تعمدوا العادة عن تفتيفوق لله مدري بسبقوه بشوفون نتخوربا كتبقل له تركيني عاملة إذن جزياوي مقجر جزياوي قصعاتي وانا من تعيدون عمل لك عدام كله هلو እግዚአብሔር ትዛረብ ከሎ ወልደ እግዚአብሔር ተሳርሰ አካላዊ ቃል እግዚአብሔር ወልድ እቲ ዘይፈልጥ ስጋኻ እቲ አምላክ ኮውኔ እግዚአብሔር ኮውኔ ሰስዕዝ ወደ ስጋኻ መጽኢ ኸደል የካይ መጽያቤል ለኻይና ምድሪ ናባኻ መጽኢ ዝብል አብይ መለኮታዊ ተስፋ ትንቢት ይወደ ክብር ምስጋና ይስሐይ ከመጸካይ ከብቲ አምላክ ወንጌል ተጻፈ ማቴዎስ ወንጌል ሁሉ ዘክሩና ምን ተጥሉ ሞሞ በሲት አባግ ሐረሰ አይዲ ተባጊ ነው ሰው ነበረ ስለዚህ ታፍተን ይት አባጊ አንዲት በግ ተፈያ ተፈቶ وحد تسعة مدارس مستجدة تدس أمس عطن أراجعو أو جد أبرها بربيو نتحدث بقى نخدلين أبرها يوريني إذا مسالين بعميت أراجع بعض الوقت يعني ميت أراجع بعض الوقت نجد ملاك سأبدا هاوس ناي نجد ملاك حد نجد ديابلوس ودي مسلم بنا شعب نجد ملايكيه حد نجد ديابلوس مسودة على عادي كل فكرة أدم نجد أدم تبتكره نجد أدم سر تبتكره تبيت نجد تعال نجد كنا رئيسي بدأوا ينتهي بلا تسعى شعب أواجه غير في حاجة بقي هذا المسألة تسعى شعب نجد ملايكة ديابير يأخذ اليوم توم ملاك جالس وري كله أدم وري كله بعين بداي لا بعين بداي ويدفعوا تسعى شعب نجد ملايكة سبحان الله يأخذ اليوم السقي ولا تاينا تسعى شعب نجد ملايكة أسرار نعاتهم قريش مالته نعاتهم باهرين يجبر نعاتهم يأخذ اليوم تاينا تسوى ذلك أدم إذا قط الجنة نمر أبدام تحويز نمر أبدام أفرحات الرعد نمر أبدام نعود خد حلنا مدري مسألة زين بجيز بعض الواحد بجيز كفر زرع أبدام لقد أبدام نعم هذا المسألة سلسي ولدك يعني يقول نعود تتفخ كان المسيح بدنا فقال لك زين يعني إزونا أبدام زين بسم الله ليك قول النهارده هزونا وتكوزل زلتوا هزونا وتكوزل كيف تتركوا الوجه هزونا وتكوزل فقال لك يعملوا العقل هزونا وتكوزل ويعملوا هذا الكاس منقول لكن حزينوا تكيزوا نبل حزينوا تكيزوا الحزين أبتكازل أبتك النزل من عدا حزينون تكيزون تكنيون نزنبر عدا نخلحن نسعى نخوصر فقد لن يوصل ويعملوا نزيقورها حزينو تكيزو زنبر نحمش تشرح كما نعرف الله نحمش تشرح نحمش تمئيت العمد حزينو تكيزو زنبر عبدامن زر عبدامن نخدحن انتايه بلا كتاك الجرابير دلا وزونا وتفكو زلب بلبو حزينو تكيزو زنبر عبدام نسعى خوصر ويعرفوا حالة تكات من برو نافتت انت خيرونهم اللسو نافتت انت نوعاوينتهم اللسو كنت تخير له هذا نام جنة نافتا نام جنة أقول جنة عارف كنت تروحوا نون عدام بسفكر نام بأدن جنة بأدن مسرام بقول جنة الدالوة لم سفران عدام وشدوا تويزو سيدي نام تخبروا نام جنة نخم اللسو نام جنة نام تخبروا نخم اللسو
دلي زياد ويتا كلايما ويعدوا على الاتقاط من برو نفس القليات نفس النور الصغرو نفس الزنجلي ونفس البحث ونخرون خلطو عبدا زودة مدعي الخووني دعيني المغنياتنا يعطو كبغيابي الخوون غيابي الخووني تفلترو አዳም እግዚአብሔር ወይ ስጋ አዳም ነው ከድንግል ማርያም ተወለደ ቃል እግዚአብሔር ከሰማይ ወረደ ከድንግል ማርያም ተወለደ ወልደ እግዚአብሔር ስጋና ስጋ አዳም እግዚአብሔር ናጥሩ ወልስ ወላ ናጥዝነው አሜን ናጥዝነው ሐለና ገነት ናጥዝሩ ገነት በርስቆይ ለማንሶ ካይታ አምላክ ተመነ ወርቁ መንግስተ ሰማያት ማለት ነው ወድነት ነው አጥንትሩ ወንሶ እግዚአብሔር ወይ ታዲያ እዚሁ መጽሐፍ ቅዱስ ውዳሴ ማርያም መጽሐፍ ቅዱስ እዚሁ ሊቁ ተርኪሙ ወዝን እዚሁ ለናዘው ካሊ ህዝቡና ወጥቁ ዘለም ብዝልማ ናዳም ቢሃና ንጉይታው ሀሉ ፈቀደ ያግዞ ናዳም ህዝቡና ወጥቁ ዘለም ወይታ እግዚአብሔር ወልድ ናዳም መልኸል ሐዚኑ ተኪዩ ወልደ እግዚአብሔር ኢየሱስ ክርስቶስ ወልደ እግዚአብሔር ወልድ ሐዚኑ ተኪዩ ናዳም ንኸድሕኖ ነፃህዎ ደለለ ሐዚኑ ተኪዩ ጥራየኮነ ሐዚኑ ተኪዩ ተገይፉ ተሸኪሩ ወሎ ብኹናት ተወጊኡ ብመስማር ተጠሪሙ ሓሞት ሰሪሙ ተማጥሪሙ ቀሚሱ شو أخلين تلفيوه الكل مكان تلبينه حزنوه تركيزه إجابة ولد ويتا حزنوه تركيزه نعدام نزعل خلصه فقال بيه دليل والسلام نقول نقول وأبوه هذا الذكر نعطي تخرج من بنياته أما تسوق معاف أسرع شيء كافري أسران ثلاثان شدشتن تيقارون ترغيو تروت خلقه دهديو يسوس مستوم مساعته يتسمعني ناتو بحال وتحده لذلك مزام مسلما ناتوي كيده كساع نزلي عزيز الحب ولو لذلك وصلنا لخلق شعوب لأنه يوز مسكو تماليو تماليو كرمو كتكزن كحزن الجمرة شعو نفسي بحزن كسع موت البزيحة اللامو أبيو سنحو مسايو الحضور هذونا ما تكون ذلك ويتها حزنو تكيو نعدم نسعى خوصو نعطن تخور خوصو نعطن تخور الخبصو دلي وين ما وصل وين ما بقى تعالي لنا قدستين استهدين بالقل معايا لن نلنا زي تعالي لنا قدست بالمل عبارة ومسكفين بعض المشروع حاولوا للرسالة تكمل استدلالة أكون من القاعدة الأولى. زي سعاري لنا قدست العظيم توسعوني دحار القاعدة بتاعتنا تكمل وصلوا. وين ما القاعدة كبش يعني وصلوا زي ما كسمع مقلوله توداسوا نايم بالكنسين ما يعمل استدحار السلطنة زوجنا التعايو زيمون التعايو سعاري لنا قدس الزيت وقت قدس الزيت السمس ورك
مرجم زكاة مرجم بس يبلك كبر نسيت زول نسيت برجلنا بهلنا حاسة بهلنا حاساكي بهلنا في وكل ملاهي نسيت نسيت زول كي برجلي ساعي للكبس للمننا زيو لحال عاوزة ويو معبود على عاوزة وغلون لمنا بيدحي دينك المريم أي ملجأ عاوزة ورنغلو لمنا نورجك ناديك هزونا السماء وين دينك المريم تاوي زلاتو نورجك نورجك نسجدك ويدالك نورجك نانلخا ناجيك بهذا لمنا سمعنا هيدا بلد خيدان تقال كيدان استوى كيدان عشان قايد ولسا أذكار بوزاتنا لهم بتناي الله زهاو كيدان دامبر بتستقبلوا كيدان دايسون أمبر بالبيتيو إننا يوم ناولو الناس جدوا الناس خمو نو أملاك ناولو قمستل ناولو يورد يجيو ذنو خير مسلنا أبو ذاتنا ويبنا بغير تربينا هوي سلي سعادة لك نسكن الكلام بتي أملاك ذهابا كيدان خيدان من العالم أو كيدان أشوف أي كيدان من الماء كيدان كمساعد من العالم أو ذي فرس كيدان صنع كيدان سام العالم سنة يوم الحفظ حراميهم ترجموا الله نبياتهم أبو ذر علاويتهم كلاعاتهم نايس عاد ناي كيدان عاد متحساس من العالم يزنبر أي فرس قال كيدان سبحانه يوم ولدنا زين أميرنا زي لما عزلنا يوم فقال زي يعني زونا عدام زونا كوزلت ويعبو حافظة كات من ورو سأل الزبالة تمانين وما ترينا منها هزنا وتكوزلت حاجة تركيز نبرة عدام تكون كتبه وتخلي ويرمى ويتا حاجينو تركيز إنه نعدام نعطت بوتو نخبصو حاجينو تركيز نعدام نعطت بوتو ملسو زي تايم معنا زي مذهب زي وداسي معنا زي مستقلنا زلو زي نعم تمسكلو زي نعم تمسكو أبو دارنا بزيما بنبعث فكذا زي عبزولو كإلو خطازيو كلو لك أمزو ويتب المملكو كلو إتناي بويتات ناي كأدم تناي مسألة مزير رأيو نأدام يوت كبير أدام تايمر أدام يكلمو داو جزي يقوت كلو دهرمو داو تايمر ويتارو كلو خد حمدما تزمزولو عن مساسا كبسمان مرار كبسمان مرار بيجي مرار زغلو زتجاور ناي متحن أملاك هاويس حي زي كلو بزي مالو بزو داسي يجرر نتنتظروا أدام كونا كما أحد مني أدام كانا كم حد كونا سواء هو كسبا ولد يعني قال بس ما كنا قال وين كتبوا يعني ولد نوعا مسألة ويوم كما حدث عن جماعة عن زيادة عن زيادة يقولوا وقتنا زي سؤال الله حدث بدنا كبير الناس اللي يسمعوا يوحنا زي برهان نايك هو برهان مسلم سؤال برهان كأي إسرائيل هو نبرة نفتو وجناتو مسؤول نسأ تو وجناتو جنة تقبلوا وجناتو تقبلوا مسؤول زعم لكن نزلان إذا كان الله خلو سلطان هاو ولد الله خلو سلطان هاو لا بس مسأ أو عسر جماعة ما تقال سكاخونه تقال سكاخونه تجيابي سكاخونه سكا أدام ناي ودسر سكا እግዚአብሔር ሆነ እግዚአብሔር ማሰብ ሆነ ዲያው ለቃል ሆነ ለስጋ ወዲያው ለስጋ ሆነ ለቃል ናይቃል ሆነ ሁሉን ወልኔ ለስጋ ስጋ ሆነ ሁሉ ቃል ሆነ ስለዚህ አሁን ምሉዋት ከይኮነስ አምላክ ወሰብ ሆነ ፍጹም አምላክ ፍጹም ሰብ ሆነ እዚህ አዳም ስለምን እግዚአብሔርነት ረኸበ ናዳው ነፃውትና ጥንት ሆኖ
ملسوا ملعني على الناس كريستوس كل مسكانا نرغيبه توزنت الناس محملو ومشتي علينا وما عندي علينا فعلوا سرايا السجع إلا المهم معنا ناس الدنيا سرايا السجع اللي يتعدى هيدا بالك بروسوس بيقول يعني هذا يوم يا وناس ما يقولوا لكم تلاقي ما بيتا أبي معلم الرأي فكانوا معهم دينا أذكر لهم سرايا السجع يأتي زول الزارو أفكار الزرقاء يسامي كم هذا مثلاً هذه سرايا السجع هذه السجع تجلس السجع تولد السجع تناي زول ما علينا من تاي سرايا السجع إندينج زول نقول كابينج السجع تولد السجع تجلس زول ما سمعنا بقولنا أمرنا يا زبرنا خبر السجع الله نبيه ندخل زمان متعتنا أبارك نبارك قصد نمسكين نقول نص يعني توكل مستكان كيسكا فكر ولا نتكلم في الدول كانوا مسخ نحاول بتأسف ولا نتكلم قوة الستان ماريا نسوي إننا فكر تانسكي تبيه على الماريا مستكر سماعي مستكر ولا مستكان دسنا المكان برهة تاجنا دس بالماريا نور تفرغنا تفرغنا المكان أملاكنا بيا سمعنا يوانكا أبي أنا كوي على السوق دكها دكتواتي دكانستي كله أملاكنا سمع أزورنا يشتزون كفتنا فري أدينا مصري بالماريا فقال يكون شاك ترفضه أملاكنا بيا كم كالكان فمنا نسوق فمنا نفارقنا سوقه أملاك بمعرفة أكل سلاسة سسا أكل سسا ميتفرد أفضل ما يكون خالص القراء كحيل أملاكنا بيا على الذين لا يمكن يكسبون زورا فلسفة ونفتي وذكر قاعد فرد خلاص زين خاكر كثير كثير ناقة أفعالنا كثير نخامون مسكنا كذا هزونا عملنا لذيذ من عملنا لذيذ تأذون وزي السر من هزونا فسونا تعمل تقبلنا من كذا هزون كثير وذكر هزون مثلي هزون مسكني هزون مسدد هزون شد واشتغال المثل فعاد لك سواء بسيطان وروح سواء موت فريدو فريدو عم صادق بفتحنا كايمو أملاكنا زي كل ما أخذنا لبيشتغل كانت منايم إسلاس خير لك هاي خانات كايمو معها صار فقط كايو صار للخير في الاختلاف من الكلام أنصار بفعته وربطه أربعة سنين يوم ذكروا هاي لنا كايو تلسمها برضو فسكون على طول حي هم يكون العاملين بلاتهم حي يكون المدرس كامل ناتك حي ناتك سكاي ناتك رديت ناتك رديت المدرسين حاولوا فريق خرجوا حزبنا عم نخرج يعني نعاطوا بيت في الليل وفسكون النحو أملاكنا يعني تعملوا إثيوبيا بتملالي من جدي بسمعي إن على وجود من بزي فرقوا بزوج فؤاد ناترلو فورو ناكيبو نابينا تسوق زلوا خالقات إثيوبيا كلهم أملاكنا كان نسمعهم أن الحوي يبلغهم أملاكنا جابين عطول لبي كأي وخسيتك كانوا يقولوا زلوا تقويهم زي جوبي وعن فردو عينهم كفتنا من المكان زوج كانت دفعت لما أملاكنا نتاخذ كل من المكان أملاكنا جابين بتوقع سقايد يتوقع سبت لما كانوا يهزموا أملاكنا جابين بقعد عن خاتمتنا زلنا على مدن أستراليا حزب أستراليا من أستراليا رديت كحمل أملاكنا جابين دولنا دولنا كهنات أبيض وهذا كون من على قوت أبيض رسالة من عشيرتنا كل بلد الحمد صونا بسلام أزعاج مكاننا نحبه أفسكم كاب بركة كاري كاب ينزل الورنا أمين أول ذو سمعت سمعت كرسول كرسال مسلم ويقول فكان كما بسمع كما هو بالكسيسة من الجنة طبعا من يوصل سبحان الله من هو كل بالكافي مسائل سبحان الله مسلم مستقيم أو زكية مع الإسلام ووفق السياسي أو الذكاء السياسي حافظون يسوع كريستوس كما يسمى حقائق ما يسمى يعني ماركم هري توصل راب هري سرا راب ما دسنا كذا رسول سنا هوكم يا رسول نعم